يقول الله تعالى: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي. والمعنى أن الصيام يختصه الله سبحانه وتعالى من بين سائر الأعمال، لأنه أي الصيام أعظم العبادات إخلاصا، فإنه سر بين الإنسان وبين ربه، لأن الإنسان لا يعلم إذا كان صائما أو مفطرا، هو مع الناس يذهب ويأتي ويخرج ويدخل ولا يعلم به، نيته باطنة، فلذلك كان أعظم إخلاصا فاختصه الله من بين سائر الأعمال. قال بعض العلماء: ومعناه أن الله سبحانه وتعالى إذا كان يوم القيامة وكان على الإنسان مظالم للعباد، فإنه يؤخذ للعباد من حسناته إلا الصيام، فإنه لا يؤخذ منه شيء، لأنه لله عز وجل وليس للإنسان. وهذا معنى جيد، أن الصيام يتوفر أجره لصاحبه ولا يؤخذ منه لمظالم الخلق شيئا.